يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا ربنا، يا خالقنا، يا سيدنا، يا مولانا، يا غاية رغبتنا، نسألك يا الله أن تنجينا من النار. اللهم نجنا من النار، اللهم نجنا من النار، اللهم حرمنا على النار، اللهم حرمنا على النار، اللهم لا تشوي خلقنا بالنار، اللهم لا تشوي خلقنا بالنار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، وآباءنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وولاة أمورنا ومشايخنا وعلماءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا أو نطغى غرورا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وعضال الداء وخيبة الرجاء. يا سميع الدعاء، يا فارج الهم، يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم اجعل المسجد الأقصى وأهله في ضمانك وأمانك وإحسانك يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء المسلمين، اللهم اهزمهم، اللهم اهزمهم وزلزلهم وزعزعهم ودمرهم يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا المملكة العربية السعودية وبلاد المسلمين أجمعين من كيد الكائدين وعدوان المعتدين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين وظلم الظالمين وبغي الباغين يا رب العالمين.